الدراري مالوني بين الفيلمات اللي ذكر بابا علي أو أحمد نتاما خصيصا. أكادير الأمان، أكادير الأمان. هادي بعدا واحد اللقطة عجبتني في الفيلم وغنهضر عليها دابا، هي فاش يعني داك السيد، يعني السيد اللي تجي وين وين، يعني أمان بمعنى أنه يعني الزمان، يعني في الفيلم أنا نسول، يعني في الجانب الفيلم أن راه كاين الفكرة أنه يعني راه كاين الفكرة نوريك بصراحة، راه كاين الفكرة الدنيا تسامى الزمن راه يتوي، يعني يسن الظروف يو ياغد الهم يو ياغد الهول يو ياغد تاكوطي يو ياغد الظلم يو ياغد الحقرة يو ياغد يعني تدلي يعني كامل، يعني الشخصيات اللي إلا غير الفيلم يعني كوديانا دي ستاش كاس الشخصية اللي زفكا. يعني الحلقة الأولى دازين، الحلقة الأولى هو ديال اللعب كان يعني أفت فوغلات نساو في الفيلمات بعد، يعني جاك الجزء الأول، يعني الحلقة الثانية، الحلقة الثالثة، الرابعة. يعني الحلقة الأولى بعدين كي تعجبني وفي تعجب الحلقة الأولى أنه يعني ليس اللمسة نتمازيغت، لأنه هو اللمسة نتمازيغت أن يعني اللغات كامل اللي كان عليها تمازيغت يعني فتنت بحال الفارسية، بحال يعني شحال من لغة، يعني كلشي فتنت تغامت تمازيغت، يعني تمازيغت شنو مزكي سميتنا إلا يعني متفقت مثل اللي خاطر يعني سوليتنا اتفقت تمازيغت، يعني اتفقت الشباب دارنا يعني وصلت تبغي سواس تمازيغت، يعني تحسب تمازيغت كتاب جديد، ولكن يتاختوش كي يعني سن يعني سنت نضربني أنا اتفقت يعني تمازيغت تقعام تمازيغت توشي سي السوالد المغرب كلشي حتى راه كيفهم، يعني عين اتفقت بعض الناس أرسون يعني استعربت وخا غنيت الأصل سني مزيغن، يعني اتفقت يعني الأصل سوري يتفرق، ولكن يسول يعني استمازيغ تيترف لو ولا سيسنو، ولكن دغ يعني يعربنا اللي سوا استعربت يعني، ولكن الفيلم اللي يك يعني المعنى اللي ياك الفيلم أريك الفيلم أن يعني يتمارت اللي كان يعني تمازيغ اسم تمازيغ طفل يعني توسي الكرمان سي دي ويس ويس تمازيغ ما كاين ويس تمازيغ كان حل اللي لولان يعني تمازيغ لا يعني كاين نوسي السعر، يعني شنو هو السعر؟ يعني هو واحد الحاجة يعني بحال قلتي الهم، السعر كاين يعني الفرق بين السعر وبين الهم، كاين الفرق، يعني الفرق بين شنو هو الفرق؟ يعني الفرق السعر يعني الهم يعني اختوش كي تسميت ايوا لما ميت يعني تعرف طرستي الهم باش الحيت ترستين السعر، يعني هادي السعر الهم هي نايقة، يعني غير الشخصية اللي يعني يلعب السعر الهم، يعني الشخصية متبادلة، يعني الصغير يسكري الشخصية اللي كان السعر هي الهم، يعني ولكن بين هو أن يوي السعر يويس نتمازيغت خصيصا يويس نتمازيغت السعر يويس نتمازيغت يوي داغ الهم عامة الدنيا. المهم غايد أفرا السولة تجيكم الحلقة، يعني تجيكم النص اللي يعني اللي نشرت الفيلم باش يعني تنظر كيس اللقطة يعني تولي كان أبوها لي دانوسي القنعة القناع، يعني أنت فاد يعني مثلي تقنع الدنيا تتني أجي ترتاح، يعني أشكركم وقت قناة الدنيا ريتو ربي تويتر كريفاس، يعني الفيلم غير كل يعني الفيلم فولكي فيلم اللي يعني هذيك تغوسوين المعاني شحال من حاجة، يعني كنيس هذا الفيلم صغيرة أتيري ينجح، ولكن إذا يجوزون الجزء من بعد الجزء الأول الثاني الرابع الخامس رقص غير صغر باقي هذا الثاني غادي يفات حبس، يفات حبس يعني رمضان يعني يفات حبس. الجزء الأول يقول يعني كان الفكرة أن يعني كل عمل يعني ماكش تزايد لقدام ارتفعت يعني العمل أريد تفشل، يقول لي هاد الفكرة اللي تبين اللي تبين يعني باش تكون خالدة إلى الأبد. كان يعني فرنسا يعني في الأعمال اللي تبين اختلفت الأمازيغية غير. التلفزة الأمازيغية، خاصة الأعمال اللي سكر حماد نتاما الشخصية ديال الممثلين دازين حاليا، يعني وبدا يعني وتفرج تيخت مازيغ وبدا السيناريو وبدا الساكن الفيلم باش كيشغلوا ولا السيناريو ولا فيه الفيلم كاين باش دون تيتسرا باش دون يعني الملاحظة في يعني الفيلمات يعجبني اللي غتفرجها في الأول الآخر، يعجبني الشخصية اللي كيعجبني كانت الشخصية البوهالي. الشخصية البوهالي يعني غير كلي دوي، يعني الشخصية البوهالي أو انت هاد الشخصية، يعني هاد الشخصية ديما تيلي الزمن، يعني ديما تيلي الزمن، واخا يعني تفتي سنة ديما انت فات، يعني السيد كان عاقل، انت فات ميت نحضر، انت فات ميت يعني وليس كالأهمية، انت فات انت تفهم، يعني انت كان يعني من قديم الزمن، يعني انت فات السيد ديما تيلي غير تقبيل ريتك البوهالي انا سنتين كون البوهالي، ولكن السيدة داتين يفهم القلب كلشي الدنيا. يعني الشخصية اللي عجبتني غير الفيلمات كانت البوهالي أكثرية، والشخصية اللي باري يعجبني تين أمغار اللي يعني أريد كسميت الناس الحقيقية ما تيكان، يعني الدور تيسند من كلشي الدور، يعني الشخصية داتين وراس التفكير، الشخصية وراس التفكير شكون، يعني الدور هذيك ساس كانوا مخار كرا الحاج، يعني أمغار ولا ديك ستة، يعني نزرة أمغار ظريفة، نزرة بزاف الأعمال اللي كدير أمغار، ولكن يعني التقنية اللي فكر الأول ولا التفكير الفيلمات. يعني ثانيا حمو اللي هو يعني مصطفى الصغير، يعني نزرة أن يعني الدور نسي يفشل بزاف، الدور نسي يفشل بزاف، يعني واللي وين الظلم كي كان الدور اللي فرقي الدور اللي يعني يعجبني، كاين اللي يعجبني الفيلم تعجبني كيس البوهالي اللي هو أحمد نتاما، يعني اللي تنسي الأدوار، يعني يويس نتمازيغ البوهالي، يعني غايد أفي يعجب الفيلم دازين أن يعني أرسوال في تمازيغ أرسوال فين وكادير اللي غيحطو الميتن، يعني قديم الزمان، يعني ركز حطو غير يعني فلاس نسكن الفيديو، فلاس نسكن الفيديو، يعني فوق ديال اللبن ولا نتبع النصوص نساو الفلاس مزيان. المهم الحلقة دازين يعني إني غنفكر يعني ديتاي غير لقيتي كاع الأخطاء، غير لقيتي فولكين، يعني أشكو كل عمل يعني رجيتي عمل سلبي رجيتي عمل إيجابي، يعني هادو حتى كنا نيني اللعبة بعد علاش لا ولا سكير، يعني هذا متفق، يعني ماشي كلشي الشخصيات أنا بديت اش كانت الأدوار اللي نتذكر، ولكن يعني أمغار اش كاد حمد عوينتي، حمد عوينتي قلت تشكو أمغار الحاج جريد دشك قد اللي كان حتى انت محمد كراو السام تسمي يعني السلكنيات، يعني غايد أفادتني يعني أن خصها ديما تختار الدور اللي راه ديالك الممثل، الدور اللي راه ديتاش يعني سكن الأول أنك راه تذكرت التجربة راه سكتي الدور لو ما وديتيش تشفتي وياه، يعني غير قال لنا يعني هذا الشيء اللي سميت نسالي وباري تحفيظ حتى اللي كان يعني رئيس الجامعة، يعني الدور مع يعني الدور اللي تبين اللي شي سوا، يعني اريد تبين لدار السلطة، اريد تبين ريسك أولي السلطة، يعني بحال تيت واش كدير الدور رئيس الجامعة ولا يعني أحمد عوينتي، يعني غير كلي يسكر يعني زعما الحاج يعني كيما ما يطر الانتباه أنه يسين يعني خاصها تختلف أيوري ينصب بلاصتني، يعني كان الناس هذيك الساعة في الدور يفولك إما كاع الأدوار يعني هاتي فولكين، يعني حنا كاع يعني ولي يعني الشخصيات لا الحام لا الحكرة لا هادي، يعني راه كلشي شوف كل واحد في الدور ديالو كل ديالي لا بالدور. المهم الخوت هاي دايرين يعني راه الكونسيبت ديال يعني أي فيلم تمازيغ راه تنسكر تمازيغ، أي فيلم يعني أي حاجة عربية راه نديرها بالعربية. الله الحق ياش كندرس نزقيله او راك جيتي عاون ربي نفلكت. نكي.